مصطلحات زي مجنون، أهبل، أطرش، أخرس، أعمى، متخلف عقليا، كلها كلمات بتضايق جدا أسر الأشخاص اللي عندهم إعاقة. السلام عليكم، اخباركم ايه؟ فيديو جديد من مصر. الحقيقه الجو تحفه، جبل المقطم هنا وقت الغروب جو جميل جدا، ودي الحاجات اللي الواحد يعني بيفتقدها في انجلترا وبتتميز بيها مصر، الطقس الرائع ده. فيديو النهارده مهم جدا ومطلوب من ناس كتير، لانه بيتكلم على اللغه والاسلوب او الطريقه اللي احنا محتاجين نستخدمها واحنا بنتكلم مع الاشخاص ذوي الاعاقه. وعلى فكره هي فئه مش قليله في المجتمع، احنا بنتكلم على 12 ل 15% من تعداد المجتمع، وطبعا لو اضفنا اليهم الاسر كمان هنبقى بنتكلم عن عدد كبير جدا، تقريبا نص التعداد المجتمع. فموضوع جدير بالاهتمام، يا ريت يعجبكم. يلا بينا نشوف الفيديو، وارائكم ومقترحاتكم بالطبع هتهمني جدا. يلا بينا. فزي ما قلنا، الطريقه والكلام اللي بنستعمله واحنا بنتخاطب مع الاشخاص اللي عندهم اعاقه مهم جدا. مهم لانه بيوصل رساله، بيخليه يفهم كويس قوي المجتمع بيشوفه بشكل سلبي ولا بشكل ايجابي. واحنا بنتكلم عن الموضوع ده ما لقيتش افضل من زميلنا سعد. صحيح سعد عنده اعاقه بصريه، بس هو ما يقلش عن اي حد مننا، لانه عنده مهارات وامكانيات يقدر بيها انه يعيش حياته بشكل مستقل. سعد بيشتغل في جامعه مصر، بيحب رياضه الغطس، بيحب يركب خيل وحاجات تانية كتير. منور يا سعد. ده نورك والله يا دكتور مصطفى. اخبارك ايه؟ والله تمام الحمد لله. طيب عرف الناس عليك في الاول. سعد عبد المنعم، 27 سنه. بشتغل في مجال العلاقات العامه في جامعه مصر للعلوم والتكنولوجيا. بحب المغامره جدا. طب ايه اللي بيضايقك في كلام الناس؟ يعني ايه اللي ما تحبش ان الناس تقوله لك؟ اللي بيضايقني في كلام الناس ان لما تلاقي حد يقول لك انت عاجز، فهو بيحسسك بالعجز او بيحسسك اقل من الشخص العادي. تمام. مع العلم انك مش اقل من الشخص العادي خالص. صح. وكلمه اعمى دي هي المعنى بتاعها بيحسسك برضو انك اقل. انت من جواك بتتضايق ليه؟ مش عشان الكلمه، انما عشان معنى الكلمه. ومن الحاجات مثلا انه لما حد يحب يعرفك على حد او يحب يوقف لك تاكسي مثلا، فيقول له اصل هو، ويشاور له على عينيه، اكنه عيب انه يقول له ان ده عنده اعاقه بصريه. ودايما يسال سواق التاكسي يقول له هو رايح فين، فالتاني يرد عليه اكنك مش موجود بالظبط، اكنك واحد تالت مختفي. ففي دايما حاله من حالات عدم الادراك لان الشخص اللي عنده اعاقه بصريه ده شخص زيه زينا، هو يمكن مختلف بس مش اقل مننا ابدا ابدا. بشكل عام مصطلحات زي مجنون، اهبل، اطرش، اخرس، اعمى، متخلف عقليا، كلها كلمات بتضايق جدا اسر الاشخاص اللي عندهم اعاقه. تخيل عندها طفل عنده اعاقه ذهنيه بتعمل مجهود كبير جدا عشان تتحرك معاه وتوديه جمعيات اهليه وتوديه مدرسه، واملها في الحياه ان الطفل ده يتطور وفكره يتغير ويتعلم، ويجي واحد يقول لها ابنك المتخلف ده. اكيد دي كلمه بتضايق جدا، ودي مصطلحات عفى عليها الزمن. من الكلمات المشهوره برضو اللي محتاجين ان احنا نغيرها كلمه منغول. الاشخاص اللي عندهم داون سيندروم او متلازمه داون، الناس تقول لهم منغوليين. هم مش منغوليين، لان ده ترم معناه سلبي. واخدين بالكم؟ المشكله خالص ملهاش علاقه بالكلمه نفسها، بس هي لها علاقه بشكل كبير بمعناها، وازاي معناها ده بيترك اثر سلبي او ايجابي في الاشخاص اللي عندهم اعاقه. ذوي الاحتياجات الخاصه مثلا، يمكن اتكلمنا في الموضوع ده قبل كده واتناقشنا فيه الحقيقه، انه كلنا ذوي احتياج خاص. لو حضرتك طويل شويه مش عارف تعدي من الباب، انت ذوي احتياج خاص. لو انت راجل نظرك ضعيف وبتلبس نظاره، فانت ذوي احتياج خاص. لو حضرتك سيده حامل او راجل كبير في السن ومش عارف تطلع الرصيف بسهوله فمحتاج تسهيل للرصيف، حضرتك ذوي احتياج خاص. فكلمه ذوي احتياجات خاصه كلمه ما بتساعدش المجتمع انه يدرك ان احنا عندنا فئه محتاجه اهتمام معين ومحتاجه تمكين معين، هم اسمهم فئه الاشخاص اللي عندهم اعاقه. مش عيب ابدا ابدا ان الشخص يكون نقول ان هو عنده اعاقه. الناس كتير تقول ايه، ما تقولوش عنده اعاقه عشان ما تزعلوش، مش هيزعلوا. زي ما احنا قلنا في فيديو قبل كده اسمه الاعاقه فينا ولا في المجتمع هنا على القناه، احنا قلنا قبل كده ان اعاقته جايه من المجتمع، جايه من المجتمع اللي ما سهلوش ووفر له ويسر له الادوات والامكانيات اللي تخليه شخص تماما قادر يقوم بكامل المهام والواجبات وياخد كل حقوقه في المجتمع. يعني مثلا زي ما انت قلت لي، مهم جدا ان احنا ما نحكمش على الشخص بسبب اعاقته، ولكن نتفرج الاول على قدراته وامكانياته. صح كده؟ صح كده. يعني مثلا في
في الشغل بتلاقي ان مديرك بيفضل الشخص الطبيعي عنك، مع العلم ان الشخص اللي عنده اعاقه يقدر يعمل الكلام ده كله مفيهوش اي مشكله. طبعا يقدر يشتغل بشرط ان تتوفر له الوسائل والادوات والامكانيات اللي تخليه يقدر يقوم بدوره بشكل متكافئ مع غيره تماما. ما ينفعش ابدا ان انا اجيب وظيفه لشخص عنده اعاقه حركيه في الدور الخامس وما يكونش فيه اسانسير واقول الشخص ده ما بيجيش ليه او هو فشل في اداء وظيفته. هو فشل مش لان هو ما عندوش المهارات والقدرات، ولكن لان هو ما توفرتلوش الظروف اللي يقدر فيها ينتج زيه زي الشخص اللي ما عندوش اعاقه. انت كمان قلت لي ان في شويه تصرفات متضايقك من الناس، قول لنا شويه منهم كده. بيضايقني جدا نظرة الناس ليا، والناس بتستغرب انت ازاي نازل من البيت لوحدك، ازاي بتعرف الفلوس اللي معاك، ازاي بتعرف تتعامل في الشارع وتمشي لوحدك، مع العلم ان في امكانيات وفي وسائل بتعرفك الكلام ده كله. وفي سؤال كمان بيضايقني جدا، هو انت ليه ما روحتش للدكتور؟ طب ليه ما فكرتش تعمل عملية؟ اسئله الناس واستغرابهم الحقيقه دي نابعه من ان هم ما يعرفوش كتير عن المجال اللي احنا بنتكلم فيه النهارده، ويمكن ده هدف الفيديو ده. يعني من الاسئله دايما اللي بتجيلي على الصفحه، هو انت ما رحتش لدكتور؟ حاول تعمل عمليه. من المهم جدا الناس تعرف انه مش كل شخص عنده اعاقه ينفع يحصل له عمليه، ومش المهم العمليه، ده مش الحل. الحل ان هو يتدرب ويتعلم ويبقى عنده قدرات وامكانيات ويعرف ان هو يعيش حياة جميلة مستقلة كريمة هو بيحبها، بغض النظر بقى هو عنده إعاقة ولا ما عندوش إعاقة. يا ريت تكون الفكرة وصلت، والحقيقة أنا عملت الفيديو ده تلبية لطلبات ناس كتير. يا ريت تكون المعلومات مفيدة. أي موضوعات تانية أو أفكار أو مقترحات حضراتكم تحبوا إن احنا نناقشها يا ريت تبعتوها لي في التعليقات. يشرفني كل أسئلتكم، يا ريت أكون بعرف أجاوب عليها بالشكل المناسب. كالعادة يا ريت الناس تفعل الجرس وتشترك في القناة عشان ننشر المعلومة لعدد كبير من الناس. وكمان مرة أنا بشكركم على تشجيعكم ودعمكم وكل الثقة اللي انتوا بتدوها لنا واحنا بنعمل الفيديوهات دي. أشوفكم الفيديو اللي جاي.